لا، كاين واحد الالبوم ان شاء الله في الطريق. إن شاء انت وياه. الله، إن شاء الله. شنو النوع ديال الغناء؟ غير يعني هذيك الالبوم كانت بالنسبة ليا مع شمس الدين بدايه، يعني هو كانت امنيته، تيقول لك ماما انا امنيتي نغني معك ولو طرف من اغنية من اغانيك القديمة ولا، فانا لبيت له هذا الرغبه، قلت له هذا الشيء اللي بغيتي جاتك السي شمس تغني مع ماماك. يعني الغريب كنتمنى ربي يخليكم. غريب هو ان من قبل قليل، قبل التصوير، قال لي، تكلمت معه على كانت استضفت شي شخصيات فنانين كبار، منهم المرحوم فريد شوقي ومحمود عبد العزيز. هو اللي قال لي هذيك السيدة عندكم في المغرب يعني سير لغز. فانا كنشوف حتى شمس قال لك في صدد يعني انجاز البوم، القطعة ديالك غادي يغنيها، شنو الشعور ديالك وغادي يغني القطعة ديالك؟ دابا الحاجة الوحيدة اللي تتوقع الشمس، كلكم ولادي ماشي غير هو. وهو كيخجل ما كيعطيش الصوت ديالو كله، وانا دائما تنقول له خذ الفن الا كنت بغيتي يا ولدي الفن تبعو كيف تبعاتو الوالدة الله يعاونو، ولا تبع دراسته. المهم هادو جوج ميادين، ولكن الدراسة تتبقى هي الاولى، واخا هو راه شفتو باغي غير الفن. اذا الله يوفقكم. امين، وفق الجميع. الله نعيمة سميح، يطول عمرك وشكرا أسيدي. على قبولكم الاستضافة. قلت واحد القضية، انا بديت كانت عندي 16 سنة، كان واحد العرس عندنا في فين زعما الدر فين تنسكنوا، والسي الحاج كان مع فرقه وهذا، وطلبته باش نغني في هذاك العرس. عقلتي يا سي الحاج؟ عقلتي؟ انا يشرفني صاحب عزف كنزاوق فيه باش نغني، كنزاوق كنقول لي راه الصوت واخا صغير راه زوين والله الا غنعجبك. شكرا. والان.